الشريعة، même الغائب. نزيد نقول حاجة اخرى، الجنين، حتى الجنين غائب، يموت يول يجاب ثمطو في ستافيس enceinte، الشهر الاول تيموت، نقسمو التركة، نفضل التركة، ولكن ماشي كان جرانا، même l'enfant اكلو ديال اللي تابوت الناس غادي يورث بسيف كان كاين الشرع، ماشي les lois، ماشي تلقاو لا اليهودي ولا الروماني ولا الفينيقي ولا البابلي ولا الاشوري ولا اليوناني في الحضارة، والو، zéro. سوى الشرع باللي عطى حق للجنين في بطن بلا ما يعيط، بلا ما يرزق، بلا ما يسوي، pourtant غالب ولا شي ديالو. وزيد ما نعطيوش حق، لا، نعطيو له اوفر النصيبين. دير des probabilités، تروح عند ال notaire يخرج لك، ولا عند الامام يخرج لك الاحتمالات، بالك يكون طفل، بالك يكون طفله، وما تقولش l'échographie، اسمحوا لي الطفل، لا لا، نخدمو بالفرائض هكذا، خايف يتغلط، ممكن واللي ما تسرق قدامي يشوف، ممكن يكون خطا، ممكن. وثم قبل ما تظهر l'échographie لازم نخدمو بالاحتمالات، نخدمو بالاحتمالات ونحطيو له حقه، حقه يكون محفوظ، نحفظه حتى يجي. إذا جاء حي ولو كان دار علامة من علامات الحياة، جا الدنيا زكا حرك يدو مات، عاش une seconde يورث، une seconde يورث، هاد يوغال héritier، هاد ما عاش والو، خرج من بطن يماه زكا ومات، normal normal هاد يورث، وانت يتحول الى مورث على طول، وعنده ورثه تاعو منهم يماه، خاطر باباه مات ويماه وارث منهم. غاسي يعيش une seconde.